اقرأ ثم تأمل حولك ثم ارسم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا أنبتنا فيها حبا عنبا وقضبا زيتونا ونخلا حدائق غلبا فاكهة وأبا. أصدقاء الصغار، الله ينزل من السماء الماء، والماء لا لون له لا طعم ولا رائحة، ولكن تخيلوا لو أن هذا الماء لونه أحمر لأصبح كل شيء يسقط عليه لونه أحمر. ستكون البحار حمراء، الأشجار حمراء، وحتى الطعام الذي نأكله أحمر. ولكن من فضل الله علينا أن جعله لا لون له ولا طعم ولا رائحة، عذبا فراتا فنشرب منه ونسقي به الزرع، وينبت الله به الزيتون والنخيل والأعناب كل الثمرات. والآن هيا بنا مع نرسم هذه اللوحة. حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري غيثا مغيثا نافعا، سح خيرا جاء من رب السماء. أمطري سقيان ماء دائم، جللينا واغسلي عنا العناء. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أرسم البسمات فوق شفاهنا، حرك الأشواق كي يحلو اللقاء، ركضنا يحلو كذاك نشيدنا، وجمال الماء يستجدي الوفاء، وجمال الماء يستجدي الوفاء. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. رحمة جاءت حديث عهدها، بالإله فيا هناء وشفا، نرفع الكفة إذا ما أمطرت، نسكب الدمع بصدق وخفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري غيثا مغيثا نافعا، سح خيرا جاء من رب السماء. أمطري سقيان ماء دائم، جللينا واغسلي عنا العناء. أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملأ الأرجاء سحرا ونقا، ها هي الأرواح مذ أنبللات، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا
الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن هللت أرضنا بالغيث عادت للصفا. أرسم البسمات فوق شفاهنا حرك الأشواق كي يحلو اللقاء. ركضنا يحلو كذاك نشيدنا وجمال الماء يستجدي الوفاء. وجمال الماء يستجدي الوفاء. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن هللت أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن هللت أرضنا بالغيث عادت للصفا. رحمة جاءت حديث عهدها بالإله فيا هناء وشفاء. نرفع الكفة إذا ما أمطرت نسكب الدمع بصدق وخفاء. وأخيرا أعلموا يا أصدقائي أن المطر هو آية من آيات الله. رددوا معي هذا الدعاء: اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم آمين. نسكب الدمع بصدق وخفاء. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملأ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ